كل سنة وانت طيبة يا ست الكل. وبرضه يا سيدي الناس لو انت بتتفرج علينا، اقول لك بقى حاجة يا ست الكل عشان تعملي اكل ريحته تجيب اخر الشارع. اولا يا ست الكل، بنعمل فرخة كده مسلوقة كده في المية وعايزين نعمل عليها شوربة، او حتة لحمة وعايزين نعمل عليها شوربة، او هنعمل شوربة خضار يا ستي، او حتى شوربة لسان العصفور. هنعمل ايه؟ الشوربة اللي هتجيبها في المية بنحط فيها ايه؟ حتة البصلة الجميلة وشوية ورق اللوري وشوية الحبهان. بعد كده خلصنا السليق بتاعنا، ويكون الدرجة تكون هادية، ما نغليش الميه قوي. يعني هنعمل فراخ، هنعمل لحمه، هنعملها ايه؟ على نار هاديه هاديه قوي، خليها تاخد راحتها. بعد كده ننشل البصلايه على جنب، ونروح فرمينها بالسكينه فرمه ناعمه، وبحته زبده جميله وبحته سمنه نلف البصلايه كده، وبعدين ننزل عليها بلسان العصفور بتاعنا، وننزل عليه بالشوربه. اتفرجي على الريحه هتبقى عامله ازاي، والله العظيم الريحه تجيب اخر الشارع. ده اول حاجه. تاني حاجه يا ست الكل، هتسلقي لحمه طالعه من الفريزر، طلعيها من الفريزر حطيها في الميه السلقه على طول، ميه تبقى بارده واللحمه بارده، حطيها تعيش مع حالها. ماشي؟ يا اما الميه بتكون بتغلي بس يكون بتغلي قوي، وتروح مسقطه فيها اللحمه وتروحي مهديه النار بعد كده، هتعيش مع نفسها وتسلق نفسها براحتها. لكن هتستنيها تفك، هتفك ميتها وهتفك الكلام بتاعها ده كله، وهتفقدي كل المواد الغذائيه اللي فيها والفوائد اللي فيها. فنصيحه ست الكل، ما تعمليش كده، طلعي من الفريزر على الميه على طول. بس كده يا ست، والسلام عليكم. ما تنسيش تكتب لنا تتابعنا منين، وتقولوا لنا رايكم في الكومنتات، وتتابعونا على مواقع التواصل الاجتماعي المختلفه. وبس كده، سلام.